خي امين، الا خديت فيديو ديالك لحتو في يوتيوب تحقق الدخل؟ شوف اخويا، بالنسبة لي انا ما عندي حتى شي مشكل انك تهز فيديو ديالي او live ديالي وتحطهم في يوتيوب وتربح منهم، ما عندي حتى شي اشكال. كاين بعض الاخوان اللي كيوقع لهم مشكل مع ادسنس، ما كيبغيوش يقبلوا ليهم، تيقولوا لهم المحتوى ما ديالكش. هاد الناس راه كيتواصلوا معنا هنا في البيرو، كندير لهم واحد الورقة وكنكاشيها وكنعطيها لهم باش يعطيوها لليوتيوب، comme quoi انني كنسمح لهذاك الشخص باش انه يهز المحتوى ديالي. ولكن اخويا رشيد، كاينين الناس دابا كيتفرجوا فيا، وكاينين الناس اللي كيهزوا les lives ديالي اولا كيهزوا المقتطفات تحطهم في les chaînes يوتيوب، حتى هما تيتفرجوا تقريبا كاع les lives. نعاود ناكد على واحد المسالة، تحريف المضمون. هاد الناس ونتمنى انك ما تكونش منهم، انهم كيجريو وراء المال على حساب السمعة ديالي وعلى حساب الاسم ديالي، بحيث انه بعض المرات كيكون العنوان في شكل، الصورة المصغرة في شكل، والموضوع في شكل اخر. فالناس كيجيو تيقولوا لي راك قلتي هادي ولا قلتي هادي، لانه للاسف الشديد حتى الناس ما كيدخلوش يتفرجوا في الفيديو كامل. ولا كاينين الناس اللي تيقولوا لي شرحتي شي مواقع انا عمري ما شرحتهم. كيجي واحد كيدير الصورة تيدير ال chaîne ديالي كيكبرها، كيولي يحط شروحات، ودوك الشروحات ما كنبانش فيهم انا بوجهي، يعني حتى داك الصوت ماشي ديالي، وفقط العنوان هذا تيقول لك راه شرحتي واحد الموقع الربح من المال من او ديال، راه ما شرحت والو. فلهذا انا هادشي هو اللي عندي معاه مشكل، وهذوك les vidéos كنسوبريميهم ودوك القنوات كنطيرهم. انت اخويا مهني، وكاين بزاف ديال القنوات اللي سنين وهي كتهز الفيديوهات ديالي ما عمرها وقع ليها مشكل. بالعكس كاع ملي كيكون بعض المرات الخطا كنصيفط لهم un message وكيجاوبوني وكيحل هذا، كاع ما تنمدش عليهم يديا. علاش؟ لانهم des professionnels، يعني داكشي اللي كنقول كيتحط، ما كيزيدوا ما كينقصوا، العنوان هو هذا، وراه سنوات هما خدامين معايا. كاينين des chaînes اللي تلاقيت معاهم في ال consulting، جاو عندي هنا في ال consulting وقال لي والله سي امين الله يرحم ليك الوالدين، حنا راه عايشين من هاد la chaîne هادي. كاينين الناس عايشين منها، عايشين بهذا ال contenu. ولكن اخويا في المقابل انه ناس تيحاولوا انهم يشوهوا الصورة ديالي مقابل الفلوس، هذاك هو اللي ما تنقبلوش.